السلام عليكم ومرحبا بكم في هذا لا فيديو اللي هو ليبيزود الرابعه في الكور ديال ليكونوميتري 2. اللي ما شافش لي زيبيزود الاولى والثانيه والثالثه غادي يلقاوهم في لاباج فيسبوك ايكو كلاس و في لاشين يوتيوب ايكو كلاس، كتكتب بحال ما هكذا ايكو كلاس. دونك في هذا ليبيزود ان شاء الله غادي نشوفوا واش ليستيماتور ديال بيتا اللي هو بيتا شابو واش الي بلو ولا لا. دونك غادي نتيستيو. دونك ابارتير ديال هذا الفيديو غادي نشوفوا واش بيتا شابو ايتيل بلو. و بلو هي بيست لينير based estimateur. L'anglais français هو le meilleur estimateur linéaire et son biais. Donc بيتا شابو كنعرفوا هي هذه لا فورمول ديالها فاش ديمونطريناها في لي فيديو الفايتين. بيتا شابو هي x ترانسبوزي فوا x à la puissance moins 1 x ترانسبوزي فوا y. غادي نشوفوا لا بروميير شوز واش بيتا شابو لا لينياريتي واش إلي لينيير ولا لا. لينياريتي دونك كنعرفوا بلي كما قلت لكم كنعرفوا بلي نشوف لك حل بيتا شابو égal x transposé fois x à la puissance moins 1 fois x transposé fois y. وعندنا هاد y هادي كنعرفوا y l'écriture matricielle ديالها هي x بيتا بلس إبسيلون. دونك إلا عوضت y هنايا دونك غتولي عندي بيتا شابو égal x transposé fois x à la puissance moins 1 moins 1 كاينه على برا x transposé fois فهادي x بيتا بلس إبسيلون. دونك اللي غتعطيني دونك غادي نضرب بيان سور غادي ندير نشر نضرب هادي في هادي وغنضرب هادي في هادي. دونك غادي تعطينا ديفلوبمون ديالها x ترانسبوزي فوا x على بويسونس ندير شي كولور اخر باش يبان ليا مزيان على بويسونس موان 1 فوا x ترانسبوزي فوا x بيتا بلس x transposé fois x à la puissance moins 1 fois x transposé fois epsilon. D'accord. Donc le développement de l'hadi développement donc هذه ضربتها في هذه هنا دونك شنو غتعطيني هذه. دونك كنعرفوا بلي دونك الا لاحظتوا هذه نشوفوا ندير لكم هنا عندنا x ترانسبوزي في x à la puissance moins 1 x ترانسبوزي في x بحال قلتي a la puissance moins 1 ماتريس فوا a اللي كتعطينا لا ماتريس ايدونتيتي اللي هو العنصر المحايد في لي ماتريس بحال واحد في الاعداد. دونك شحال عطينا دونك هذه عطينا i فوا بيتا بلس بيان سور x ترانسبوزي فوا x à la puissance moins 1 فوا x ترانسبوزي إبسيلون. دونك بيتا شابو عطينا دونك بيتا شابو كتساوي اي فوا قلنا عنصر محايد بحال درنا 1 في 5 غتعطينا 5 دونك اي فوا بيتا غتعطينا بيتا بلس اكس ترانسبوزي فوا اكس à la puissance moins 1 فوا اكس ترانسبوزي في إبسيلون. Donc, ممكن نقولوا بأن بيتا شابو est un estimateur linéaire de bêta. دابا غادي نشوفوا الحاجة الثانية l'absence de biais. l'absence
de B. Condition الثاني هو l'absence de B. شنو هو l'absence de B؟ هو أنك خصنا نلقى بلي لا مويان ديال لي بيتا شابو كتساوي بيتا. دونك غادي نرجع بيتا شابو هي هذه لقيتها هي هذه. دونك غادي دونك بيتا شابو بغيت نكتبها هي بيتا بلس xt fois x à la puissance moins 1 fois xt y. Donc bien sûr عطاتينا بيتا شابو ليسبيرونس ديالها تساوي هي ليسبيرونس دو بيتا بلس دونك هادي ما مرتبطاش بهادي دونك غتخرج لبرا. دونك هادو سون يعني انديبوندونت غتولي عندي xt fois x à la puissance moins 1 fois x transposé fois l'espérance de y. On sait que, juge الحوايج, on sait que l'espérance de bêta égale bêta. L'espérance d'une constante كتساوي ديك لا constante حيت بيتا غتكون ان فيكتور ديال لي كونستون. داكور. والحاجه الثانيه l'espérance ديال لي زيبسيلون كتساوي 0 0 0 اللي هي الفيكتور 0. دونك هذه عطينا 0 هي ضربتها في هذه غتمشي تعطينا 0. دونك اش غيبقى ليا غيولي عندي ليسبيرونس دو بيتا شابو كتساوي بيتا. دونك بيتا شابو est un estimateur sans biais. Estimateur دونك لا كونديسيون الثالث هو لا كونفيرجونس. غندير لك فيديو خاص ديالو لانه يبان شويه طويل كيطلب شويه الخدمه. دونك في انتظار ان شاء الله الفيديو الجاي. ابوناو في لاشين يوتيوب ايكو كلاس وفي لاباج فيسبوك ايكو كلاس.